جعفر باب الحوائج بالشدد يحضر. هلا موسى بن جعفر بالشدد يحضر باب الحوائج. موسى بن جعفر باب الحوائج، هلا هلا، بالشدد يحضر. صيح موسى بن جعفر، موسى بن بالشدد يحضر، بالشدد. صاحب السنة الطويل اسجد على عتابه واعتقد يسمع كلام من تصل يم بابه، واعتقد يسمع كلام من تصل يم بابه. والنعم باب الحوائج ما يرد احبابه، والنعم باب الحوائج ما يرد احبابه. ما يخيب اللي يعتني دمعته سجابه، ما يخيب اللي يعتني دمعته سجابه. ما يرد مضطر باب الحوائج موسى بن جعفر. صيح موسى بن جعفر، موسى بن بالشدد يحضر، موسى بن جعفر، موسى بن جعفر. ما تتعب ما تتعب. حوائج بالشدد يحضر. الشاعر كرار حسين الكربلائي. صاحب السجد الطويل اسجد على عتابه واعتقد يسمع كلام من تصل يم بابه، واعتقد يسمع كلام من تصل يم بابه. والنعم باب الحوائج ما يرد احبابه، والنعم باب الحوائج ما يرد. ما يخيب اللي يعتني دمعته سجابه، ما يخيب اللي يعتني دمعته سجابه. ما يرد مضطر باب الحوائج موسى بن جعفر. إلك إلك موسى بن جعفر بالشدد يحضر، بالشدد يحضر. قل لها ضمني زمه جيت اريد اشكيله، قل لها ضمني زمان جيت اريد اشكيله. ما دموع الموا هالسبب ابكي لك، غدر دموع المواي هالسبب ابكي لك. موسى بن جعفر اجيت لا ترد ندخيلك، لا ترد ندخيلك، لا ترد. موسى بن جعفر اجيتك لا ترد ندخيلك، لا ترد ندخل. حضرتك يسكت لسان دمعتي تحكي لك، دمعتي تحكي لك. اسمك تقرر باب الحوائج موسى بن جعفر، موسى بن جعفر، موسى بن صيح صيح. بالشدد يحضر، بالشدد يحضر باب الحوائج. الناس كل الناس بابك تعنيته، الناس كل الناس بابك تعنيته. طيب ابن الطيب طيبك ترجيته، طيبك ترجيته. طيب ابن الطيب انت وطيبك ترجيته. يا كريم بباب دارك. جعفرك ماي وجه نطيته، يا كريم بباب دار ماي وجه نطيته، الغير جفك انت تدري جفي ما مديته، الغير جفك انت تدري جفي ما مديته، بعد بعد صيح، الغير جفك انت تدري جفي ما مديته، حاشا تتعذر باب الحوا. موسى بن جعفر، موسى بن جعفر، اطلب اطلب حاجتك. موسى بن جعفر بالشدد يحضر، بالشدد يحضر، الناس كل الناس تبكت عنيته، بكت عنيته، بكت عنيته. الناس كل الناس بكت عنيته، بكت عنيته، طيب الله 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 الله، طيب ابن الطيب طيبك ترجيته، طيب ابن الطيب طيبك ترجيته، يا كريم بباب دارك ماي وجه نطيته، يا كريم بباب دارك ماي وجه نطيته، الغير جفك انت تد جفي ما مديته، الغير جفك انت تد حاشا تتغذر باب الحوائج. موسى بن جعفر عندك حاجة لا لا اطلب اطلب، حاشا تتعذر، حاشا تتعذر. أنا مو أول مو أطلب وتنطيني، أطلب وتنطيني، أطلب وتنطيني، أنا مو أول مو أطلب وتنطيني، حاشا ابو جفوف السخي حاير يخليني، حاشا ابو جفوف السخي حاير يخليني، حاير يخليني، وين اروح الغير باب سيدي دليني، وين اروح الغير بابك سيدي دليني، الناس تدري بالعلاقة بينك وما بيني، الناس تدري بالعلاقة بينك وما بيني، خادم المنبر الباب الحوا. موسى بن جعفر، موسى بن موسى بن جعفر بالشدد يحضر، بالشدد عمد عمد حزنك يعيش بضمي، خدمتك عنواني، خدمتك عنواني، ما نسيتك وانا ادري انت ما تنساني، ما نسيتك وانا ادري انت ما تنساني، ما تشمت الناس بي هذا بيك ايماني، ما تشمت الناس بي هذا بيك ايماني، ارد اقول من اعتنيت طاني ما رداني، ارد اقول من اعتنيت طاني ما رداني، قاصدك ينسار باب الحوا. موسى بن جعفر باب الحوائج، صيح موسى بن جعفر، موسى بن جعفر بالشدد بالشدد يحضر، كرار حسين الكربلائي، حزنك يعيش بضمير وخدمتك عنواني، خدمتك عنواني، ما نسيتك وانا انت ما تنساني. انت ما تنساني، تشمت الناس بي، هذا بيك ايماني. ما تشمت الناس بي، هذا بيك ايماني. ارد اقول من اعتنيت ثاني ما رداني، ثاني ما رداني. قاصدك ينسر باب الحوا. موسى بن جعفر، احكي. موسى بن جعفر، موسى بن، قواك الله، قواك الله. اخير بيت، اخير بيت. بالشدد يحضر مولاي، عندي بس ثلاث حوا. سيدي يا الكاظم، سيدي يا الكاظم، عندي بس ثلاث حوا. سيدي يا الكاظم، طلبتي الأولى السلام للإمام القائم، طلبتي الأولى السلام للإمام. عندي بس ثلاث حوائج سيدي يا الكاظم، طلبتي الأولى السلام للإمام القائم، طلبتي الأولى السلام للإمام القائم. ثانية زينب أمانة لا يجيها الظالم، ثانية زينب أمانة لا يجيها الظالم. ثالثة الآخر حياة أبقى عندكم خادم، ثالثة الآخر حياة أبقى عندكم. قولها قولها. ثالثة الآخر حياة أبقى عندكم. ذن مو أكثر باب الحوا. موسى بن جعفر، موسى بن جعفر، باب الحوائج. موسى بن جعفر بالشدد يحضر، بالشدد خادم خادم. عندي بس ثلاث حوا، سيدي يا الكاظم، سيدي يا الكاظم، طلبتي الأولى السلام للإمام القائم، طلبتي الأولى السلام للإمام القائم. ثانية زينب أما لا يجيها الظالم، ثانية زينب أما لا يجيها الظالم. ثالثة الآخر حياة أبقى عندكم خادم، ثالثة الآخر حياة. صيح صيح. الثالثة الآخر حياة ذن مو أكثر باب الحوا. موسى بن جعفر، موسى بن جعفر، باب الحوائج. موسى بن جعفر بالشدد بالشدد يا خادم خادم. عندي بس ثلاث حوا، سيدي يا الكاظم، سيدي يا الكاظم، عندي بس ثلاث حوا، سيدي. ضبها ضبها. سيدي يا الكاظم، طلبتي الأولى السلام للإمام القائم، طلبتي الأولى السلام للإمام القائم. ثانية زينب أمانة لا يجيها الظالم، ثانية زينب أمانة لا يجيها الظالم. ثالثة الآخر حياتي أبقى عندكم، ثالثة الآخر حياة. موسى بن جعفر باب الحوا ايش بالشدد يحضر.